مشاهدينا، مواصلين دائما في حلقتنا ومواضيعنا الخدماتية، واكيد وصلنا لنا قريب يعني على نهاية حلقتنا. سارة انضم لنا اكيد للفن والغناء والأغنية القبائلية نصيب اليوم من حلقتنا. التحق بنا يعني بقاء فاروق أو بما يعرف بفافا البجاوي. مرحبا بك. مرحبا بنا لعندكم بجاي الجزائر. Ça fait plaisir d'être parmi vous. الله يعيشك. نعرفوا انه نقولوا فاروق انه شارك يعني او خريج مدرسه الحان وشباب، ولكن نشيط، هذا اللي خلاه انه يصدر ليه اغاني، مجموعة من الاغاني وكذلك فيديو كليب. Voilà. Bon, j'étais en sixième édition de الحان وشباب. Bon, je suis pas arrivé en finale, ما وصلتش la finale. mais شغل كي ما وصلتش هذيك غاتني شغل هذاك الشيء اللي خلاك خلاني نكمل انك تكمل. كمل وبديت ندير les albums بالعقل. j'ai fait 4 albums. الله يبارك. و le dernier c'est le clip que j'ai fait maintenant ان شاء الله. يعني وكان يعني جبنا اليوم حصري لبرنامج صباح الشروق الفيديو كليب ليه، اول فيديو كليب، اول مرة يجوز في la télévision. ان شاء الله، ان شاء الله يكون احنا نكون وجوه خير عليك فاروق. اليوم راح يكون حصري لبرنامجنا، راح فقط راح نعرضوه بعد لحظات، ولكن خلينا نتحدثوا عليه. يعني مع من يعني تعاملت في الاخراج؟ Bon, الاخراج c'était سفيان بلالي في تيزي وزو. donc عاوني شوية، خير لي الاماكن وين on a tourné. درنا في Lac Noir، وزدنا درنا في زموري، la plage زموري، وفي دلس. donc c'est des endroits vraiment magnifiques شابين. والاغنية يعني اللي كانت غراميه، اغنية غراميه شغل بعنوان بعنوان تحبيها. Voilà، تحبها، تحب اللي نحبها. Voilà. OK Voilà. OK يلا، واش رايك يعني نشوفوا الفيديو كليب فاروق حتى نتعرفوا على الرحب اكثر، وكذلك راح نحكوا عليه ونحكوا على الالبومات نتاعك من خلال برنامجنا. يلا نشوفوا مع بعض الفيديو كليب لفاروق او بما يعرف فافا البجاوي. عزيز الثمن العمار نتسادف غير مولا جيت ولا يغار. تحبي وراني مغاري غار، تحبي غير ما لا يدور. نتسادف غير عزيز الثمن العمار غرسي وفي غيني تبغى الخاطر. نتدف غير مولا جيت ولا يغار تحبي وراني مغاري غار تحبي غير ما لا يقدر نتدف غير عزيز الثمن العمار غرسي وفي غيني قبغى الخاطر. أغنية جميلة كلها حماس كلها نشاط، يعني كان كامل فريق البرنامج يعني كان من وراء الكاميرات متحمس مع هذا الأغنية. فافا البجاوي هذا كان أول فيديو كليب في مسيرتك، ولكن نعرفوا أنه في رصيدك 4 ألبومات. 4 ألبومات donc j'ai fait 3 albums c'est des reprises، عاودت الأغاني كما كاع هكذا كيبداو كاع. كانوا عبارة عن تكريمات للفنانين voilà، و c'est des albums اعراس. وهذا الاخر c'est mes chansons كاع، c'est mes chansons كاين اللي كتبوا لي mais c'est en exclusivité c'est moi qui chanté. يعني اخر البوم ليك ودائما يعني في نقولوا الطابع القبائلي. لا لا نغني كلش. اها parce que j'ai commencé par l'andalou، j'ai commencé par الموسيقى الاندلسيه والحوزي و tout ce qui ثقيل. je chante tout le حوزي kabyle الشاوي tout. on est obligé surtout je chante في العراس بزاف، donc لازم ندي كاع الطبوع. يعني فقط نقولوا ان السكريبت نتاعنا تحب الاغنية الاندلسيه وحابة ان تسمعها بصوتك، يعني مقطع واش رايك تسمعنا؟ bon نجيب لكم استخبار، نحيوها راضية من وراء نجيب لكم استخبار حوزيه في قاعة ال contrôle. الحباب الجالسين مرحبا وعسلامة، وحشكم يا الحباب عد بقلبي هذه ليك راضية وسكريبت نتاعنا. يلا يعني كيفاش، الله يسلمك، يعني كيفاش احكينا كيفاش حتى اخترت هذا الفيديو كليب باللهجة القبائلية؟ ما كانش هناك تخوف من قبلك؟ لا لا parce que en tant que je suis kabyle, j'ai fait le premier clip kabyle. Donc le prochain, je vais le faire en arabe. Donc voilà. شغل هكذا مكتوب، j'ai pas pensé à faire زعما kabyle ولا. ولكن وين تميل، وين تلقى اريحية اكثر وتقدر تمد اكثر، est-ce que في الطابع القبائلي ولا طبوع اخرى الاندلسيه؟ عندك l'algérois وال kabyle vraiment هادو نحس راني شغل مختص فيهم، والاخرين شغل باش برك voilà نأدي رغبة تاع الجمهور. وبالنسبة لفكرة الفيديو كليب، يعني انت كان ليك تدخل في فكرة الفيديو كليب فاروق؟ bien sûr le ballet de danse هذاك انا اللي دخلته في الكليب parce que c'était un scénario romantique c'est tout. ومن بعد قلت non شغل وين كاين موسيقى برك ما كاش كلام ندير فيه ballet de danse باش نبين الثقافة القبائلية والجزائرية. الأغنية القبائلية هي أغنية إيقاعية أكثر، إيقاعية وكان sentimentale بصح معروفة بزاف بالإيقاع. صح voilà surtout la danse folklorique دخلتها في هذاك، و même temps y avait un petit scénario. ونعرفوا أنه كذلك فاروق يعني في فصل الصيف تكثر فيه حفلات ولا غير الأعراس، هل كان ديك حفلات؟ حتى اليوم مش حبست. حتى اليوم مش خطفناه وسرقناه والله العظيم. حتى اليوم septembre c'est la fin de saison estivale، ما كاش الاعراس كاع، mais وين يقوم c'est juillet août. في كثير من شنو السر حب العائلات الجزائرية والعائلات القبائليه ويطلبوا كثير في الاعراس نتاعهم؟ l'ambiance، c'est on fait de l'ambiance، on crée de l'ambiance. شغل نغنوا بقلبنا، شغل on chante pas pour chanter، on chante par amour. شغل يحسوا هذاك الشيء، شغل ما نفيسوش tu vois. donc bon d'après واش يقولوا لي شغل ما pas de pause، on fait pas trop de pauses. donc كي يقولوا لنا غنوا un style je vais chanter شغل يعني العروس تبقى متفكره العرس نتاعها. voilà شغل un client c'est un roi voilà. شي جميل، شي جميل. وهذا هو سر نجاح اي فنان، هو حب الجمهور. voilà وال sérieux ثاني اكيد. يعني على غرار فقط نعرفوا انه اليوم كانوا كملت كل الحفلات كل الاعراس الجزائرية، والله يدوم افراح كل الجزائريين. واللي مازالوا نقول لهم كلشي مبروك عليكم ان شاء الله. ان شاء الله بزيان السعد ان شاء الله. يعني في كان نشاطات اخرى راك تحضر لهم؟ انا نحضر 5 البوم ان شاء الله. هذا الالبوم عربي، شغل algérois، c'est mes chansons. OK. كلماتك. كلماتي، voilà. ça fait longtemps ملي حضرته، شغل j'ai pas eu confiance باش تخرجوه يعني. نخرجوا. j'ai pas eu confiance. من بعد بلاق بلاق بديت ن corriger شوية فيه و même نشاور les grands اللي عندهم l'expérience عليا. donc هذا العام j'ai décidé je vais le faire. وانت يعني بعد شهر راح يكون؟ لا لا، l'année prochaine، 2019، parce que هذا العام خرج deux albums، voilà. انا قلت لكم انه فاروق ناشط كثير يعني. خرج deux albums، واحد c'est un live، y avait une chanson تما c'est ma chanson، دخلت un single، وهذا y a 9 chansons kabyles. يعني انت من بين الفنانين فاروق اللي اختاروا الفترة المناسبة حتى يطلقوا اصداراتهم، يعني وجديد نتاعهم، ولا فقط غير le temps اللي يوجد الالبوم نتاعك او ال single يعني تخرجوا؟ ça dépend، généralement les artistes هادو يغنوا في العراس كاع يختاروا الربيع ولا الصيف. généralement يقول لك الربيع خير، parce que في الصيف يخرجوا كاع en même temps، ما تبانيش كاع، donc نخرجوا في الربيع. moi c'est ma هذيك هي، الربيع يبقى يدور حتى للصيف. voilà باش يلا خلاص، ننتظروا الالبوم نتاعك في الربيع. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. نورتنا بالحضور. ربي يخليك، انتم اللي نورتوا القعده. الله يسلمك، ربي يعيشك، واكيد راح يكون كل الاخبار نتاعك حصرية هون واعمالك حصرية لبرنامجنا، ودائما برنامجنا فاتح ابوابه ان شاء الله يا ربي، فاتح ابوابه ليك وكل كل الفنانين، كل المواهب، كل الشخص حاب يبرز موهبته. الناس بجاية راهم يسلموا عليكم بالبزاف. الله يعيشك. حتى احنا نبدلوهم نفس التحيه. راهم يسويفيو فيكم، ما شاء الله. الله يعيشك، حتى احنا نبدلوهم نفس التحية لكل ناس بجاية وناس الشرق الجزائري وكل يعني شخص في الجزائر. يلا كلمة اخيرة لكل جمهورك فاروق. نقول لهم نحبكم بزاف، راني نخدم spécialement باش نفرحكم، chaque année نفرحهم. sans oublier نشكر الاخ محمد. محمد موفق. bien sûr. واش نقول لهم؟ انتظروا toujours جديد تاعي. ان شاء الله. surtout les facebookeurs. ان شاء الله يبقاو دائما على تواصل معك. راني toujours en contact معاهم. ان شاء الله، كل التوفيق لك فاروق. والان سعاد، وصلنا الى ختام حلقتنا لنهار اليوم، راح نشوفوا فقط واش حضرت لنا الشيف نوال مع بعض، لكن بعد الفاصل. بقاو في المتابعه.